تشحن الباتري. تعرف يعني شنو؟ يعني عصفورين بحجر، همين اشحن الباتري وهمين تولد لي كهرباء. والله شيء عجيب بصراحة. ثاني شيء، هاي كم امبير صافي وكم ساعة ينطيني كهرباء؟ علاوي، اكو اكبر من هذا؟ لو ينطي امبيرية ازيد من هذا؟ اي اكو. هسه بالنسبة لهاي 4 امبيرات صافي تعطيك وتشحن الباتري وتولد الكهرباء، واكو اكبر من هاي تولد 10 امبيرات. ال10 امبيرات يجيك صافي من عندها 8 امبيرات. شو تريد بعد؟ تقدر تشغل مبردتين. وش حل هذا؟ قبل شوي ردت اروح على ابو المولدة ولا اشوف ليش المولدة عاطلة. انا شو اللي بهالمشاكل والدوخة الراس؟ اشتري لي واحد من هذا العاكسة واشغل 4 امبيرات احسن ما اوقع بمشاكل من وراء الكهرباء. احسن لك اخويا، اشتري لك عاكسه، واذا عندك باتري همين اخذ لها باتري وخليها بالبيت. تدري ليش؟ راح تخلص. مرات تطفى المولده ساعة استراحه، ابو المولده هم حق.